السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير ان شاء الله تكونوا بخير. اليوم غنقدم لكم كغطان بالبطاطا والكفته. نتمنى ينال الاعجاب ديالكم. بسم الله على بركه الله. عندنا نص كاس ديال الزيت الروميه. عندنا البصله، جوج بصلات مقطعين طريفات صغار. عندنا قزبر ومعدنوس مقطع طريفات صغار. عندنا 400 غرام ديال الكفته ديال اللحم. عندنا معلقه صغيره ديال الملحه، معلقه صغيره ديال السكنجبير، معلقه صغيره ديال الخرقوم البلدي، معلقه صغيره ديال التحميره، معلقه صغيره ديال الكمون، عفوا معلقه صغيره ديال القزبر يابس مطحون، معلقه صغيره ديال الابزار. بسم الله على بركه الله. نبداو. بسم الله. نشعلوا البوطه، نزيدو نص كاس ديال زيت الروميه، نستناوها تسخن شويه. نزيدوها جوج بصلات مقطعين طريفات صغار. هاد الغطان عزيز على الصغار قبل الكبار. بالنسبه للبصله ها هي تشحرات. غادي نزيدو عليها دابا 400 غرام ديال الكفته ديال اللحم. ممكن اللي ما متوفرش عندها الكفته ديال اللحم دير الكفته ديال الدجاج، ولا دير الدجاج قطع طريفات صغار، على حسب كل واحد اللي توفر عنده. خلطوها مزيان باش البصله تدخل في الكفته، ومن بعد نزيدوها توابل كثيره. نغطوها شويه تدخل معاها الطياب، ومن بعد نرجعو نديرو ليها التوابل. ودابا غادي نزيدو هاد التوابل ديالنا. بسم الله. نزيدوها قزبر ومعدنوس، نحركوهم مزيان. بالنسبه لهاد الكميه ممكن تزيدوها. هذه دابا غادي ياكلوها 5 الاشخاص ولا 4 على حسب الاشخاص. ممكن تزيدوا في الكفته، ممكن تزيدوا في اللحم، على حسب العدد ديال الناس اللي غادي ياكلوها غادي تزيدوا. دابا غادي نغطوها ونخلوها عاوتاني ندخل معاها الطياب. ودابا الكفته ديالنا وجدات. صافي طابت، ريحتها كتشهي، ريحتها يا سلام.
السلطه هابط والبطاطا هابط، كلشي موجود. بقى دابا نديروها في المول. صافي دابا موجوده، ما كتديش لينا الوقت بزاف، اقتصاديه وكتوجد تقريبا في ربع ساعه. مده ديال السلق ديال البطاطا، تردي البطاطا تسلق مع شويه ديال الملحه، ومن بعد تردي الكفته. كيوجدوا في دقه واحده دغيا. ممكن توجديها للعشاء توجد لك في نص ساعه. بالنسبه للكفته والسلق ديال البطاطا، وربع ساعه ديال الطياب في الفران. صافي غنطفيو عليها دابا ونمشيو نوجدو البطاطا. بسم الله. نقطعو دابا البطاطا، نقطعوها من بعد ما سلقناها مع شويه ديال الملحه، مده ديال ربع ساعه حتى الى كنقولوا 25 دقيقه حتى الى 30 دقيقه. كنمسوها بالموس واش رطبه، ومن بعد كنطفيو نزيدوها شويه الملح وكنطفيو عليها، نخلوها حتى نقشروها ونقطعوها طريفات صغار. دابا غادي نجيبو شويه ديال الزيت وندهنو به، غير شويه ديال الزيت. الا شفتو راسكم كثرتو نقصوه ماشي مشكل. دهنو به كلشي الجوانب باش ما يلتصقش لنا، باش ما يلصقش لنا فيه الكغطان ديالنا. من بعد ما ندهنوه كامل نبداو نستفو فيه الطبقه الاولى ديال البطاطا. صافي بسم الله على بركه الله. نبداو نستفو البطاطا، نديرو الطبقه الاولى ديال البطاطا. نستفو وحده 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 شويه هكا. اللي بغاها يديرها غليظه ماشي مشكل، اللي بغاها تكون رقيقه ديرها رقيقه على حسب الرغبه، كل واحد واللي عجبو. بحال هادو اللي جاونا مقطعين مهرسين نسدو بهم هاد البلايص اللي خاويين باش تجينا تبقى كلشي مقاده هكا. تستفو مزيان. دوك الطروفه اللي جاونا مهرسين غنعمرو بهم الماء. صافي كلشي قلونا كملات. غادي نزيدو عليها كفته. بسم الله. نديرو الطبقه الثانيه بالكفته، نقادوها مزيان.
كما قلت لكم في الاول اللي بغى يدير كفته ديال الدجاج ديال بيبي ديال طريفات ديال الدجاج. بالنسبه للصوص بيشاميل غادي نزيدو فوق البطاطا والكفته عندنا السيترو ديال الحليب، عندنا معلقه ديال دقيق الفورس، عندنا 2 معالق ديال الزبده، عندنا 2 معالق كبار ديال الزيت المائده و2 معالق كبار ديال الزبده، وعندنا شويه ديال البزار وشويه ديال الملحه. يلا بسم الله على بركه الله. بسم الله. غادي ناخذ كاسرونه ديالنا، غادي نشعلوا ليها عافيه، تكون مهيله شويه ما تكونش مجهده بزاف، شويه باش ما تحرقش لينا الزبده، شويه. غادي نزيدو فيها 2 معالق ديال الزبده، غادي نزيدو 2 معالق كبار ديال زيت المائده، 2 معالق صافي. غادي نحركوهم مزيان تذوب لينا هاد الزبده مزيان، ما نشعلوش العافيه بزاف باش ما تحرقش لينا من الجناب. نديروا العافيه شويه ناقصه، ما تكونش ناقصه بزاف وما تكونش مجهده بزاف، قياس باش الزبده طيب بالخاطر. الا شعلتي ليها بزاف غادي تحرق، غتكون فيها ديك الريحه ديال الحراق، حيت خصها تسخن بشويه بشويه. ها هي دابت خلطت دابا مع الزيت، ومن بعد غادي نزيدوها معلقه ديال الدقيق، نحطوها مزيان ما يلتصقش لينا في الكاسرونه. الا شفنا العافيه باقا مجهده نقصوها. بعد ما حركناه مزيان غادي نزيدو السيترو تاع الحليب. بسم الله. نزيدوه شويه بشويه، حركو مزيان باش ما يتكورش لينا الخليط. نزيدو دابا شويه حيت الشنا بدا يعقد بدا يتجمع، نزيدو عاوتاني شويه، نزيدو شويه بشويه. ما نوقفوش التحراك باش ما يلصقش لينا لتحت. كملوا السيترو ديالنا كامل. نتسناوه حتى يعقد، حتى يتجمع، حتى يولي خاتر. نزيدو شويه،
ها هي لاصوص البيشاميل تاعي واجده. من بعد غادي نزيدوها شويه ديال الملح والابزار، نحركوهم مزيان، تحرك في هذاك البزار والملحه، تخلطوا مزيان. من بعد ما عقدت لينا صوص بيشاميل او صلصه البيشاميل، واحد شنو كيقول ليها بحال بحال، صافي دابا موجوده. غادي نحطوها جانبا ونزيدوها كطبقه الرابعه على البطاطا، على الكراطان. صافي دابا صافي عقدت لينا بحال هكا، بغيناها بحال هكا خصها تكون. ملاحظه فقط، الا جاب الله ما تعقداتش ليكم، ممكن ديروا 2 معالق من المعلقه حتى الى 2 معالق كبار على حسب الذوق. الا بغيتوها تكون جاريه غادي تكتفيو بمعلقه واحده، الا بغيتوها تعقاد بزاف غادي ديروا 2 معالق. ماشي مشكل، زيدوه في الاخر، ما غاديش يتكلكم، ما غاديش يتكون منه دوك الكويرات، ما غاديش يتكونوا، غير بمجرد ما تحركوا مزيان غادي تجي زوينه. يلا صافي بركه، غادي نطفيو ليها. دابا غادي نخويوها فوق الكراتان. ودابا وصلنا مرحله التزيين، مرحله قبل الاخيره. غادي نزيدوها صوص بيشاميل من الفوق، نكبوا عليها كلشي من الفوق، نغطوها كطبقه ما تبانش البطاطا. هكا خوي على هذاك صلصه البيشاميل كامله. دابا نقادوها بمعلقه. ودابا من بعد ما خوينا صلصه البيشاميل غنحاولوا نقادوها كامله، ما تبانش، نحاولوا ما تبانش لينا البطاطا، نغطوها كامله بحال هكا تجي مقاده مساويه بحال هكا. هكا صافي. دابا صافي كملات، تقادت، كلشي مغطي، كتبانش البطاطا. دابا غادي نديرو ليها الفرماج محكوك، اللي بغا موتزاريلا ولا فرماج حمار بحال بحال اللي متوفر عندكم في الدار ديروه، ولا اللي المذاق ديالو اللي كيعجبكم ديروه بحال بحال. اللي متوفر عندكم في الدار. نغطوها كامله، ما نخلوش حتى بلاصه كيبان فيها البيشاميل. صافي كنظن
ما بقات حتى شي بلاصه كتبان، كلشي طبطب صافي. بالنسبه للتزيين اللي بغى يزيد، هذا اللي بغى يزينها يزينها، اللي بغى يزيدها، اللي ما بغاش بلاش. صافي نكتفي بهذا القدر بركه. صافي دابا غادي ندوها للفران يتحمر ليها الوجه ديالها. اما هي راه طايبه، كلشي طايبه، عندنا البطاطا طايبه، عندنا الكفته طايبه، البصله طايبه، كلشي طايب. دابا غادي ندخلوها نشعلوا ليها من الفوق ومن التحت يبان لينا الوجه ديالها صافي تحمر، عطى داك اللوين الذهبي الزوين. صافي كنطفيو عليها وكنقدموها بالصحه والراحه. من بعد ما كيوجد الطبق ديالنا، هذا الشكل النهائي ديالو كيجي اكثر من رائع في المنظر ولا في المذاق. صدقوني البنات الا جربتوه ما غاديش تندموا عليه. في المذاق ديالو يا سلام، كيعجب الكبار والصغار. نتمنى منكم تشتركوا في القناه ديالي وتضغطوا على الجرس باش يوصلكم الجديد.